الأخضر المغمور لكي يستهل الصبح من آخر السرى، يحن إلى الأسى ويعمى لكي يرى، لكي لا يفيق الميتون ليظفر بموت جديد، يبدع الصحو أغبرا لكي ينبت الأشجار يمتد تربة، لكي يصبح الأشجار والخصبة والثرى، لكي يستهل المستحيل كتابه يمد له عينيه عبرا ودفترا، لأن به كالنهر أشواج باذل يعاني عناء النهر يجري كما جرى، يروي سواه وهو أضمى من الظما ويهوي لكي ترقى الصفوح إلى الذرى، لكي لا يعود القبر ميلاد ميت، لكي لا يوالي قيصر عهد قيصرا، لأن دم الخضراء فيه معلب يذوب ندى يمشي حبولا إلى الغرى، لأن خطاه تنبت الورد في الصفا وفي الرمل أضحى يعشق الحسن أحمرا، هنا أو هنا ينمو لأن جذوره بكل جذور الأرض وردية العرى، على أعين الغيلان يركض حافيا ويشتر من أحجار عيبان مئزرا، يقولون من شكل الفوارس شكله نعم ليس تكفيا لمن قاد واقترى، له عبلة في كل شبر ونسمة وما قال إني عنتر أو تعنترا، ولا كان دلال المنايا حصاره ولا باع في سوق الدعاوي ولا اشترى، يحب لذات البذل بالقلب كله يجب ولا يدري ولا غيره درى، لأن به سر الحقول تحسه يشع ويندى، لا تعي كيف أزهرا، حكاياته لون وضوء عرفته كشعب كبير وهو فرد من الورى، بسيط كقاع الحبل عال كيافع عميق كما تكسو العناديد مسبرا، ومن أين؟ من كل البقاع، لأنه يجود ولا يدوم من أين أمطرا، يغيب ولا يدرون من أين ينجلي، يغيب ولا يدرون من أين أسفرا، وقد يعتريه الموت مليون مرة ويأتي وليدا ناسيا كلما اعترى، تدل عليه الريح همسا إلى الضحى وتروي عضاياه العشايا تفكرا، هناك شداك الفجر أوراق هاهنا، هنا رفك المرعى هنالك أثمرا، لأن خطاه برعمت شهوة الحصى، لأن هواه في دم البذر أكمرا، ترى ما اسمه لا يعرف الناس ما اسمه، وسوف تسميه العصافير أخضرا.